صباح الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. صحة رمضانكم وصحة صيامكم، ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد و recette جديدة. Alors كيما راكم تشوفوا، الوصفة تاع اليوم راح تكون القطايف. القطايف محبوبين بزاف في الشهر الكريم، donc راح نديروهم بشكل مختلف شوية مغاير. راح نديرو une petite touche ولا ندخلو une petite touche moderne في الشكل، لكن on va garder la recette تاعنا traditionnelle تاع القطايف. Donc نقول لكم تبعوا معايا la vidéo حتى la fin باش تشوفوا كامل المقادير وطريقه التحضير. القطايف تاعنا درناهم على شكل des mignardises ولا des bouchées ولا على شكل des macarons. المنظر تاعهم جا بزاف بزاف classe. Donc نروحوا لتحضير ان شاء الله القطايف تاعنا. Donc عندي un récipient، عندي paquet تاع القطايف، دوك تشوفوا معايا مليح النوعية اللي استعملتها. عندي كمية من المكسرات، يعني كمية قليله من المكسرات. انا خديت جوز ولوز، هذا هو ال paquet اللي استعملته ولا نوعية القطايف اللي استعملتها. Donc نحي القطايف تاعي bien sûr ونحلهم كيما نحلو عادي القطايف، نحلهم bien كيما راكم تشوفوا وكيما موالفين نديروا القطايف traditionnelles. درت لهم مغرفه صغيرة تاع la vanille. هنا الدور تاع la vanille يحمر القطايف ويعطيهم يزيد لهم في البنه. Donc نبدا نرش فيهم بالمزهر، رشه خفيفة، يعني ما تكثروش بزاف المزهر، لكن رشوهم كامل بالمزهر. من بعد نجيب السمن يكون دايب تاني ونبدا نرش ولا نشرب القطايف تاعي بالسمن. هنا كمية السمن ما نقدرش نعطيكم كمية محددة. السمن تاعي يكون bien sûr دايب حتى تشوفوا القطايف تاعكم كامل تغلفوا بالسمن، يعني الشعرة تاع القطايف تكون تغلفت. Donc ما تخافوش لانه السمن هو اللي حيطيب القطايف تاعنا. Donc هنايا في هاد l'étape كاين يدير un mélange entre السمن وزبده. انا ما نديرش le mélange هذا، انا القطايف تاعي عفوا traditionnelles نديروهم بالسمن، راح يعطيهم واحد le goût وكي يكونوا يطيبوا ما شاء الله. Donc بالنسبة للمكسرات استعملت جوز ولوز. شوفوا استعملت كمية vraiment قليله، même pas 100 غرام تاع الجوز واللوز، vraiment كمية قليله. انا ما نصحكمش تستعملوا الكاوكاو لانه الكاوكاو malgré que ديروا له des arômes كلش يقعد كاوكاو وثاني يعطي له goût ماشي شباب في القطايف. القطايف تاعنا مالفين بالجوز ولا اللوز، le goût تاعهم vraiment راح يكون مخالف. Donc ناخذ تاني ال moule تاع السيليكون، انا استعملت هاد les moules، الحجم تاعهم ولا القطر تاعهم يكون صغير vraiment، ما باش راهو يبان لكم مليح في الكاميرا، لكن القطر تاعهم صغير vraiment، لانه كان تاخذوا les moules تاعكم كبار راح يكونوا الشكل تاعهم ما راحش يكون شباب. Donc خذوا des moules صغار، تاني كاين des moules spécial تاع الحديد صغار يجوا تاني ما شاء الله تقدروا تستعملوهم. ندير كم ندهنهم كامل بالسمن، من بعد ندير كمية تاع القطايف، من بعد نبريسي القطايف تاعي bien كيما راكم تشوفوا، وندير حبيبه تاعي. انا استعملت deux moules تاع السيليكون هنا، كمية درتها بالجوز وكمية درتها باللوز. Donc ندير اللوز تاعي، من بعد نعاود نغلف بالقطايف من الفوق ولا نغلق على الحشو تاعي بالقطايف. هنا j'ai évité ندير هذيك الحشو تاع زوج كيلات بنص كيله ولا 3 كيلات بنص كيله، لانه الحشو هذاك راح يخرج في ال moule تاعي. J'ai préféré ندير مكسرات entiers يجوا بزاف بنان en même temps ما يخرجوليش، وثاني يعطيكم قرمشه في القطايف. Donc j'ai pressé، من نزيد ندير لكم ملاحظة ولا نقول لكم ملاحظة، بريسيو القطايف تاعكم bien، عبزوهم مليح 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 حتى يتعبزوا très très bien. لازم يتعبزوا، زيدوا لهم une petite cuillère ولا مغرفه كبيرة تاع السمن، و bien sûr ال four يكون شاعل على 170 درجه حتى يتحمروا les côtés، تعرفوا انه القطايف تاعكم تحمروا. انا ما شعلت لهمش من الفوق، خداو تحميره complètement لانه ال four تاعي la chaleur تاعو tournante. Donc خرجت القطايف تاعي، خليتهم واحد 5 دقائق ريحوا شوية في ال moule، من بعد خرجوهم. هنا عندي شوية تاع العسل خففتو بشوية تاع المزهر، ونبدا نشرب القطايف تاعي عادي نشربوهم. شوفوا كيفاش راهم يشربوا لانه القطايف راهم سخونين. هنا العسل راهو بارد، دفيتو ودرت له شوية تاع المزهر، خففتو. وراهو بارد، خليته برد. القطايف سخونين، خلوهم يتشربوا bien. هذه الكمية الاولى اللي طابت لي. من بعد زدت la même chose، درت الكمية الثانية la même chose، عسلتها. من بعد خديت la chocolat à tartiner كيما راكم تشوفوا، درتها في la poche ونبدا ندير نلصق وحده مع وحده. هنا نكون شوية gourmande في الشوكولا، يعني ندير بزيادة شوية باش القطايف تاعي يلصقوا، en même temps يعطوهم الشوكولا هذيك تعطيها منظر شباب. Donc voilà، هنا تاني تقدر اللي ولا اللي حبت تستعمل une ganache au chocolat تستعمل، لكن انا نشوف انه ال chocolat à tartiner تكون نوعية مليحة باش تعطي القطايف تاعنا goût شباب، تكفي وتفي بالغرض وماشي مكلفة تاني. Donc voilà، نلصق وحده مع وحده حتى نكمل كامل الكمية تاع القطايف اللي عندي، نخليهم يتشربوا bien. من بعد نشوفوا القطايف تاعنا في شكلهم النهائي. Donc voilà، القطايف تاعي ولا ال résultat final تاع القطايف، خليتهم تقعدوا bien، شربوا bien، même ال chocolat هذيك لصقت وحده مع وحده bien. من الفوق درت لهم une petite touche تاع la feuille d'or، جاو vraiment ما شاء الله في البنه وفي الشكل. هاد القطايف تقدروا تحضروهم لمناسباتكم، لاعيادكم، pourquoi pas، راح يجوا بزاف شابين ويحمروا لكم وجهكم. Donc vraiment حاجة exceptionnelle، ونبدلوا شوية على القطايف تاعنا traditionnelles. هنا في هاد الوقت كنا في السهرة، bien sûr حطيت معاهم اتاي. Vraiment ما شاء الله ان العائلة تاعي هاد القطايف عجبوهم vraiment، surtout بال chocolat، جاو حاجة مخالفة. ان شاء الله ربي يدوم علينا النعمة والرزق واللمه، وحنا نتلاقاو في وصفات اخرى. حبيباتي ما تنسونيش بالدعم، ونقول لكم تبعوني على الانستغرام. مع السلامة حبيباتي.